يلا بينا نكمل يا شباب. اخر سؤال خالص بقى معانا كان في الكويز. هنا جايب لك ايه المره دي؟ جايب لك اصلا الرسمه مرسومه. ادي اللينس بتاعتنا، ادي السنتر 1، ادي السنتر 2، ادي الفوكس 1، ادي الفوكس 2، وراسم لنا كل حاجه زي ما هي مظبوطه. طب يا عم انت عايز مني ايه المره دي؟ بيقول لك in the following figure where does the object image form and give a reason. ده السؤال اللي جه السنه اللي فاتت في امتحان القاهره، فده سؤال مهم ووارد يتكرر معانا تاني. طيب هنا انا عندي ايه؟ والله يا مستر زي ما انت شايف كده انا عندي لينس نوعها ايه؟ نوعها كونفكس، نصها بالظبط عندي فيه الاوبتيكال سنتر، عندي فيه سنتر 1 وعندي هنا فوكس 1 وعندي هنا سنتر 2 وعندي هنا في النص بالظبط فوكس 2. بربط ما بينهم عن طريق البرنسبل اكسس. حلو الكلام. طيب عايز مني ايه هنا بقى؟ قال لك ان الاوبجكت هنا واقف عند الاف، واقف عند الفوكس مباشرة. طيب هعمل ايه؟ همشي الحركة الطبيعية بتاعتي خالص، هرسم اللايت ريز المهمة اللي انا دايما بهتم بيها واشوف الايمج هتطلع ايه وفين ولو في ايمج ولا لا. طيب هرسم باراليل للبرنسبل اكس، اللي بيدخل باراليل بيطلع الناحيه الثانيه زي ما احنا حافظين دايما، بيطلع الناحيه الثانيه من الفوكس. طيب تاني واحد المفروض يدخل من الفوكس، هل ممكن يدخل من الفوكس؟ لا طبعا يا مستر، ده انا واقف على الفوكس نفسها. فهعمل ايه؟ هاخد اللاين الثالث اللي بيدخل من الاوبتيكال سنتر. طب اللي بيدخل من الاوبتيكال سنتر بيعدي طريقه عادي خالص، مش بيحصل له اي ريفراكشن، مش بيحصل له اي ريفراكشن. طيب حلو الكلام. هل دول عمرهم ممكن يتقابلوا؟ مستحيل يا مستر، دول ماشيين باراليل لبعض، مستحيل يتقابلوا. طب وبعدين بقى هنعمل ايه في القصه دي؟ هنا انت عندك اللايت ريز ماشيين باراليل، يبقى انت الجزء الريل عندك مش مظبوط. هنعمل ايه؟ هنعمل تاني زي ما حصل هنا، نبدا نرسم الاكستنشن بتاعهم ونشوف هل ممكن يتقابلوا بشكل فيرتشوال بورقه وقلم زي ما انا عامل كده ولا لا. والله يا مستر تعالى نشوف. ادي ده اهو ماشي، وادي ده اهو ماشي. ايه ده؟ هل ممكن يتقابلوا حتى بشكل فيرتشوال؟ والله يا مستر بالمنظر ده هم عمرهم ما هيتقابلوا. في الجزء الريل ماشين باراليل، في الجزء الفيرتشوال ماشين باراليل. فيجي يقول لك يا ترى where does the object image form؟ لا بعد اذنك، هو اصلا no image is formed. هو اصلا مفيش ايمج هتتكون اصلا عشان يكون ليها بروبرتيز. طب ليه؟ وانت خليك ناصح لما يسالك وكمان جيف ريزن ليه مفيش ايمج. فهو سالك عشان عارف ان مفيش ايمج هتتكون، عشان انت عندك because there is no intersection happened. مفيش اي intersection حصل between the refracted light rays. مفيش اي انترسكشن حصل ما بينهم، فبالتالي no image is formed. مفيش image مستحيل تتكون هنا خالص مهما حصل، ولا في الريل ولا في الفيرتشوال. عشان كمان انت عايزك تقول له عشان تبقى اجابتك كامله عادي خالص and the refracted light rays are always parallel to each other. هما ماشيين بشكل parallel كده. انت حليت الكويز بتاعك كده، انت فول مارك كده، انت ضمنت اسئله بتيجي بالشكل ده كتير. زي ما انت شايف الموضوع سهل وبسيط خالص. احنا عندنا 5 كيسز 6 كيسز هم دول اللي احنا بنتحرك فيهم. مفيش حاجه بتبقى صعبه قوي، مفيش حاجه خزعبليه قوي، مفيش حاجه تحس ان انت لا شايف حاجه غريبه خالص. السؤال واضح، السؤال سهل، بنمشي بيها بنفس الحركه اللي عليك ان انت تجمع كل الميرور بكل الكيسز بتاعتهم مع بعض، كل اللينس بكل الكيسز بتاعتهم مع بعض، وهتلاقي الدنيا سهله وبسيطه وما فيهاش اي حاجه خالص. هستناك لو في اي سؤال تقدر تبعتهولي. اتمنى اكون بسطت لك الجزء ده ولو سنه بسيطه. النهارده بالليل هنبعت وهننزل امتحان محافظه صعبه جدا، من اصعب الامتحانات والمحافظات اللي جت في السنين اللي فاتت. هننزلها النهارده وهنحاول نحلها بكل التفصيل زي ما احنا بنعمل دلوقتي، بحيث تسهل لك الدنيا ويبقى الموضوع اسهل واسهل. نتقابل مع بعض ان شاء الله في السيشنز بتاعتنا.